سلام البنات. اليوم جيت نبارطاجي معكم واحد لا كوموند درتها على لي برودوي، واحد لي برودوي دابا دايرين لا طوندونس في لي ريزو سوسيو. ايوا بغيت نشوف زعما واش يسون افيكاس ولا لا. تشاورت مع واحد البنت خدامه في انستيتو دو بوتي، وزعما قالت لي با مال ايزون ليغ زعما با مال زعما مزيانين. ايوا وقلت علاش ما نجربهمش. ديكو كومونديتهم من هذا السيت ديال اي اس او اس، هذا كاين في لوروب كامله. ايوا وهذا وصلتني لا كوموند اليوم. ديجا هما كاتبين عليها فراجيل حيتاش هذاك الشيء قراعي. ايوا لي برودوي ها هما هنايا دودون. هنايا كتشوفوا اي سون بيان امبالي، زعما ديجا لومبالاج لي بارفي. الوغ انا خديت تقريبا واحد لاغام ماشي كامله ولكن بريسك، يعني ها هي لا مارك ديال اورديناري. فوالا دي اورديناري، فوالا ça veut dire l'ordinaire. حاجه يعني العاديه لوردينير سميه تاع لا مارك. ايوا نشوفوا ها هما هنايا عندي جوج. فوالا هذا الثالث. المهم انا نكمل لومبالاج باش ما يجيش الفيديو طويل، نحلهم كاملين ومن بعد غادي نوريكم هذاك الشيء بلي ديتاي. صافي هما حيدت لهم لومبالاج البراني، يعني كيجيو في هاد لي كارطون هكا. ردوا البال الا بغيتو تشرو هاد لا مارك، راه دابا كيديروا منها بزاف تاع لي كوبيي. ديكو راه ماشي دي زوريجينو بحال داكشي اللي كيبيعوه في لي سيت تاع ويش و الي اكسبريس و سي ديسكونت. راه ماشي الحقيقيين، ماشي الماركه الفري. يعني خاصكم تاخذوا من شي سيت اللي هذاك لي برودوي ديالو زعما سيغ ماشي مزورين، بحال سيفورا نوسيبي كوا دوطخ. يعني كاع لي غروند زونسين ديال هادشي تاع الماكياج اللي سون كونفيرمي، ماشي داكشي تاع انترنت. انا هذا حتى السيت جو لو كوني عارفاهم، ما كيبيعوش داكشي مزور، عندهم كلشي اوريجينال. الوغ هادو ديجا راه كيجيوكم في لي كارطون، يعني اي حاجه تشوفوها ماشي في لومبالاج ديالها بلا ما تزعموا ليها وما تشروهاش، راه ماشي لي زوريجينو. يعني ردوا البال من هاد القضيه. واللي معروف هاد لا مارك هو هذا السيروم. انا نوريه لكم. هو هاد السيروم هانتم كتشوفوه كيكون هكا احمر عليه هاد الشكل. هذا نهضر لكم عليه في الاخر ونوريكم فين كيتباع، حيت دابا راه تقلبوا عليه حتى تعياو كاع في لي سيت ما كاينش تقاده. يعني غنوريكم من بعد في صندوق الوصف، نخلي لكم جميع زعما لي ليان وكل شيء. غير هي حاجه قبل ما نبدا نوضح واحد الحاجه، انا ماشي خبيره في التجميل لا حتى حاجه، يعني عادي بحالي بحال كاع شي واحد باغي يشري شي حاجه وكيسول عليها. ودرت واحد الغوشيرش في الانترنت، انا درت لكم الاثمنه وبشحال وعلاش وكيفاش. يعني هادشي كله في لي ديسكريبسيون ديال كل واحد. يعني هادشي اللي غنقول لكم داكشي اللي الماركه كتقول لك شنو فيه. انا هاد الساعه باقي ما جربتهمش، يعني ناويه نجربهم ونقول لكم النتيجه. يعني اون فوا فاتت عليهم واحد المده، يعني ما عرفتش على حسب واش اسبوعين شهر اون فيغا. اون فوا يعطوا النتيجه نقول لكم اللي صالح اللي ما صالحش. انا دابا غير كنعرفكم عليهم فقط. ودابا نبدا بهاد الجوج. هاد الجوج اللي كتشوفوا فيهم هنايا سي دي زاسيد لي دو. هادو سي الا بغينا هادو بجوجهم بحال هما محلولات تاع البيلينغ. غير هادو كنستعملوهم في كنخلطوهم. هادو كنقدروا نديروهم كل نهار. كنخلطوهم مع لي كريم دو نوي. هما كيداروا بالاحسن في الليل، هادشي اللي قايلين عليهم كيداروا في الليل. كديريهم مع لا كريم دو نوي ياك. ايوا الصباح كتغسلي وجهك منهم حيتاش ما كيبغوش الشمس، يعني ما كيبغيش ديرهم وتخرجي بهم للشمس باغ اكزومبل. وحاجه اخرى عاوتاني يداروش الوجه اللي مقشر ديجا، يعني الوجه عندك فيه القشوره ولا الوجه سونسيبل ما كديريهمش فيه. هادو كيداروا باش كيولي سطح البشره مقاد، يعني والوجه كيعود مقاد وليس وما كيبقاش عندك جهه كحله جهه بيضاء. كيحاولوا يوحدوا لك اللون تاع البشره ديالك. هادو لي بواط ديالهم، كل واحد لا بواط ديالو. هما تقريبا في لا كومبوزيسيون ديالهم بجوجهم بحال. غير هذا ملي قريت عليه لقيتو انه ديكونسيي كثر باش يعني هذا كيحضروا منه بزاف من الشمس والمده ديالته محدوده. هذا ما كاتبينش شحال المده، شحال تقدري ديري. هذا كاتبين لك ديري كل ليله ولا هذا، ولكن هذا كاتبين على انه ديري على حسب الحاجه. يعني الا كان وجهك نيت مهلوك وهذا واحد فاتت عليك واحد المده وخرج فيك شي حاجه، هذا بغيتي هذا كيعاون زعما باش يسرع ويحيد لك كاع داك الشيء، ولكن ما كيدارش على لو لون تيرم. هادو هما الجوج اللي قلت لكم عليهم دي زاسيد.
الاول الثمن ديالو هذا ب 7.80 نقولوا 8 اورو هكاك، هاي كاتبه الثمن ديالو 7.99 8 اورو. وهذا الثمن ديالو ناقص عليه شويه، هذا داير 5 اورو 80. هذا باش شريتهم في السيت ASOS، هذا هو الثمن اللي خديتهم به. يعني الاثمنه كتبان فريمون جد مناسبه ومعقوله. نتمناو غير النتيجه تكون على حساب هضره صاحبتي وعلى حساب هذاك الشيء اللي شفت في سيغ انترنت. ايزون لي ريفيكاس ابخي في وجهي انا واش غادي يصدقوا ولا لا ما نعرف. ندوزو لحاجه اخرى، هادو نحيدهم. ومن بعد عندنا دابا هاد لا سوليسيون. هادي واحد الليكيد اللي هو ليجي، كيدار قبل من المكياج، وهو ليجي يعني ما كيتقلش على البشره، وكيعاون علاش كيعاون على الترطيب وباش البشره كتحافظ على الماء، و ميم طون كيجمعها. يعني ملي كيجمعها داك الماء كيبقى لداخل فيها، ودوك المسام كنلاحظوا انهم كيتسدوا. هادشي اللي قرات عليه في لي زافي وفي لا ديسكريبسيون ديالو ولا سورس ديالو مارين. فوالا. والثمن ديالو قبل ما ننسى داير ب 6.80 €. هذا هو الثمن باش خديته. وخديت هذا حتى هو، هذا فيتامين سي. ايوا يا للياتي، هذا كنصحكم به حيت انا ديجا واخده واحد اخر، مي هذا باقي ما مجرباش. كنهضر على فيتامين سي اون جينيرال. هذا زعما فيتامين سي زعما مزيان للبشره، ديجا مجرباه وكيعطي واحد النضاره وزوينه وكل شيء. مي ابروبو هذا خديته ب 6.49 €. وهذا كيدار من الاحسن في الليل، كيعاون باش اللون تاع البشره كيتوحد، وكيحارب هذوك التجاعيد هذوك الصغيوره، ديك الشيخوخه تاع البشره وداك الشيء كله. وكيعطي واحد بحال الفريشور وزعما هذيك البشره كتعود هكا زويونه. كيدار من الاحسن، هذا كيدار في الليل، وخاصنا ضروري نستعملوا واقي الشمس من بعده. يعني ملي نديرو في الليل الصباح نخرجوا في النهار، خاص ضروري نديروا داك واقي الشمس. يعني جميع هذا الشيء تاع البيلينغ وهذا ضروري ما ديروا هذيك ليكرون سولير، حيت راه هما اصلا كيف ما نقول كيحفروا في الوجه. يعني راه هذاك بحال راه سي دي زاسيد كيدخلوا للوجه. يعني ملي كتخليهم انت منهم للشمس، هذيك السخونيه تاع الشمس كتزيد تكمل لك على الوجه، ولكن ماشي بدين مانيا بوزيتيف. هذاك الشيء علاش مزيان تاخذوا هذيك ليكرون توتال ديروها على وجهكم باش تحيد عليكم الشمس وكل شيء. هذا زعما يكون هاد الماركه ولا ماركه اخرى، هاد فيتامين سي انا كنصحكم به، زوين. وعندنا هذا حتى هو خديته ويد دو بوغاش. هذا قلبت على السميه بالعربيه. البوغاش هو بس لسان الطير، ماشي لسان الطير لسان الطير تاع الماكله اللي ضربني على الكوزينه. الوغ لسان الثور بالعربيه. لقيت هذاك بوغاش هو لسان الثور. هذا كيلاق لجميع انواع البشره كيف ما كاتبين عليه. يعني كيهدئ وكيغذي وكيعطي داك ليفي بون ميني، كيعاون على الحفاظ على داك النضاره وداك داك الوجيه كيكون هكا بيوض ولا داك الحنيكات حمومه. يعني كيحاول كيعطي واحد ليفي زوين للبشره. وهو شنو فيه اللي عاوتاني زوين، انه كيلاقي يدار من ورا دوك الماسكات اللي كيكون فيهم بزاف تاع لي زاسيد. بحال دابا كاين البنات كيديروا دوك ماسكات تاع الحامض وهذاك الشيء، هذا كيجي من وراه كيهدئ كيكالمي، باش حتى الا كان الوجه من فوق كيبدا يعطي واحد ديفي انه عادي ناتوريل. ويليق نديروه من وراء هذوك لي ماسك اللي بحال هادو اللي خديت انا، هادو اللي كيداروا. يعني مزيان نخلطوه مع شي حاجه اخرى ولا نديرو غير هو بوحدو مزيان. والثمن ديالو داير ب 5.99 €، يعني بحال هكاك 6 €. هذا حتى هو، هذا واحد المنظف تاع البشره. هذا يعني كيضيق التنظيف تاع المكياج سورتو. يعني ملي كديري هو داير بحال واحد الزيت، واحد لابوم هكا، ما عرفتش واش تخرج ولا لا. باقي خاصني وقيلا نحيد شي حاجه الوسط باش تخرج، ما بغاش يخرج ليا. المهم داير بحال الزبده هكا. وهذا خاصنا نحكوه وسط يدينا باش كيسخن وكيعود ميدم وكينفع. ابارامون قريت بزاف تاع الناس كيعاودوا عليه مزيان، كيحيد المكياج، يعني كيغلب فيه دغيا. وكيدار على الوجه، خاصو يكون ناشف ماشي الوجه فازق. كيليق مزيان بالتنظيف زعما العميق تاع المكياج وهذاك الشيء بحال هكا. والثمن ديالو خديته ب 7.49 €. فوالا. وهذه حتى هي كيعاودوا عليها غزاله، زعما واحد لا كريم هيدراتونت اللي فيها 11 اسيد انيمي، يعني زوينه غنيه غيش بهاد لي زاسيد. وكتعاون على ليدراتاسيون والبروتيكسيون ديال الوجه المده طويله، يعني على لو لونغ دوري كتعاون، كتسد المسام وكل شيء. ابارامون هذه حتى هي زوينه. المهم منين نجربها نقول لكم. فوالا. وبقى لينا الاخر كيكون مبخر
وهدايا للياتي هذا بعدا الا لقيتوه باش تشروه راه زعما عندكم الزهر، ولكن اللي بان ليها في شي قد تشريه راه حيتاش ما كاينش، تقلبوا عليه بالدواء هذا راه ما تلقاوش. كاين في السيت واحد دايرينه في امازون ودايرين ليه اون بليس ب 30 اورو، يعني خاص هو الثمن ديالو 7 اورو وكالك، وفي امازون لاعبين ضاربين يديهم فيه راه دايرين ليه ب 30 اورو. يعني اللي ما صبرتش وما لقاتوش كيبيعوه في امازون دايرين ليه ب 30 اورو. هذا كيدار 2 المرات في الاسبوع ماكسيموم، وكيدار مده 10 دقائق، حيتاش فريمون هذا مجهد زعما بزاف. راه كيف ما قلت لكم كاينين الناس اللي سلخ لهم الوجه وكيقولوا انه الا درتيه وحسيتي بان وجهك كياكلك نيت شعلت فيه العافيه حيديه غسليه، سينو راه الوجه ديالك صافي اللي تخسري عليه كثر، حيت هذا راه ما ساوي شحال داير، راه واصله 7 اورو ولا 8 اورو الثمن الحقيقي ديالو هو هذا. وهذا هو لاش كيليق كيوحد الطبقه تاع البشره، يعني كتعود عندنا واحد لابو اللي هي ليس، كيحيد لينا دوك النبيشات وهذاك الشيء كاع اللي كيكون في الوجه. بحال دابا انا وجهي كنت خدامه وكان عندي بزاف تاع ستريس، خرج لي واحد الحبوب ما بقاش بغا يحيد، يعني خاصني سوا نمشي عند ديرماتو، وقلت نجرب هذا قبل ما نمشي عند ديرماتو فوالا كديرنيير ايطاب. وهذا كيوحد كيف ما قلت لكم لون البشره. والثمن ديالو انا خديته ب 7 اورو 99 جو كخوا، ما واصلاش 8 اورو، ولكن راه سيتي من هذوك لي ديرني فلاكون اللي ما بقاوش. غتمشيو للسيت اللي خديتو منه ما غاديش تلقاوه، حيت راه ما بقى كلشي خداوه. وكيف قلت لكم هذا غادي ندير لكم فين كيتباع، الا لقيت شي سيت اخر نقدر نديرو في صندوق الوصف. وهذا قلت لكم كيبغي السيمانه اللي كديروه فيها ما ديروش وجهكم للشمس، يعني تحافظوا على وجهكم، ديروا شي خرجوا يعني غير للضروره، ولا ديروه نتوما كاع بحال دابا الصيف جاي الناس كيخرجوا يتو، خلوه نتوما كاع حتى ليفير كتكون ما كتكونش الشمس بزاف. ايوا المهم اون فوا انا نلقاه اون فوا نجربوه، مهم اون فوا نجربو الا عطى شي نتيجه. وهذا غادي نقول لكم شنو نقدر نصور، نخلي لكم التصاور يتو. المهم انا نجرب هادو، ما غاديش نديرهم كلهم دقه واحده، غنديرهم باغ ايطاب، حيت راه الوجع عارفين راه ما نقدروش نخلطوا هاد التخليطات كاملين دقه واحده. المهم انا نشوف لي فور ميزور شنو نقدر ندير واللي ما نقدرش ندير. ايوا فوالا، نتمنى الفيديو ديالي يكون فادكم. اللي عنده شي سؤال تخليه ليا، ما كاين حتى مشكل. والنتيجه ديال هذا الشيء اون فوا نجربو ويعطي شي نتيجه فوالا نصاوب لكم فيديو اخر ونوريكم لافون الا بري وكل شيء. هادو هما المعلومات اللي عارفه عليهم. المهم اللي عنده شي افاده ولا شي اضافه تخليها ليا افيك غون بليزير. والمهم نخليكم اليوم بدلت لكم الكوزينه، اليوم دزنا للجماليه للياتي. ايوا نخليكم ونقول لكم على بروشين فيديو ان شاء الله. بسلام عليكم.